Bonsoir à tout le monde. La séance précédente, on a fait la première partie de ce cours, comment vous présenter, et maintenant on va le continuer. Une remarque sur bonjour et salut. Bonjour, on utilise bonjour quand je parle avec une personne inconnue. يعني انا كنستخدم بونجور فاش كنهضر مع واحد البيرسون اللي انا مازال ما عرفتهاش مزيان. Donc on utilise salut avec la famille, avec les amis qui ont عندهم واحد القرابه بزاف. Donc نبداو الدرس ديالنا. اول حاجه pour saluer quelqu'un soit كنستخدم bonjour, bonsoir et salut. pour saluer quelqu'un يعني فاش تقولوا enchanté يعني كاين واحد السينونيم ما قلت لكمش في الحلقه اللي دازت. كاين السينونيم غافي نوريكم كي كدير تكتب. كاينين بزاف ديال الناس اللي كيخطئوا في ليكريتور. دونك غافي كوم سا. كاين واحد الجمله واحده اخرى جي لو plaisir de vous connaître. عندي الشرف انني تعرفت عليك. دونك هادو بحرا دير لا ساليتاسيون. دونك غادي نكملوا الدرس ديالنا. بوغ دير سون نون بحرا تقول الاسم ديالك. اول سؤال اللي كنقولوه كاملين comment vous appelez-vous شنو سميتك. دونك comment vous appelez-vous كنستخدموها بحرا نتعرفوا على الاسم ديال المتحدث اللي كيهضر معانا. دونك pour répondre شنو نقولوا؟ يا اما جوست تستعملوا جوست لو فيرب être ولا غادي تستعملوا لو فيرب appeler s'appeler. تقول je m'appelle plus le nom ديالك. donc هاد les expressions قلنا pour dire son nom, pour dire son nom. donc pour parler de ses origines يعني بغيتي تتكلم على l'origine ديالك على الاصل ديالك. donc كاين واحد la question d'où viens-tu نيجيتي d'où viens-tu. واحد لا رومارك مع احترام لي بوين دي بونكتواسيون ضروري تحترموهم في ليكريتور. دونك في لوغال كنقولوا غير على حسب لا فوا يعني غير في لا فوا كان براتيكي يعني كنشوف واش انا متعجب واش انا كنسول. دونك هي بلا فوا مي ليكريتور اون فا ولا اون دوا bien apprendre les points de ponctuation. Donc pour répondre à cette question كنقولوا je viens plus de, je viens plus de plus le lieu. d'accord. la troisième et بغيتي تقول la date de naissance ديالك يعني فوقاش تزاديتي تقول je suis né, je suis né. اللي كانت المتحدثه امراه كنديروا لو دو فيمينا و بلس لا دات اللي تزاديتي فيها. لا كاتريام اللي بغينا نقولوا فين كنعيشوا نقولوا جو في كنعيش اون لو ليو. مثلا انا ندير اون فرانس. d'accord. هاد les expressions pour parler de ses ou son origine. d'accord. pour dire son âge يعني بغيتي تقول لاج ديالك اولا الكيسيون quel âge as-tu شحال في عمرك. quel âge as-tu. الريبونس كنقولوا j'ai le verbe avoir plus l'âge ديالك plus en.
لا تروازيام، مثلا انت شي واحد قال لك واحد العمر وهو ما باينش عليه، دونك تقول له حنايا في الدارجه نقولوا بصح ما بايناش عليك فرونسي فريمون vous ne les faites pas. كتبوها vraiment vous ne les faites pas. Point d'exclamation. Donc هاد les expressions pour dire son âge. هلا تقول l'âge ديالك pour dire son âge. Pour parler de la famille، بغيتي تهضر على la famille ديالك، اول سؤال كيسول شحال عنده ديال الخوت واخواتات. دونك as-tu des frères، يعني واش عندك des frères ou des sœurs. Donc pour répondre كنقولوا j'ai le verbe avoir plus le nombre ديال انا نكتب هادشي en bref le nombre ديال les frères les frères plus les sœurs. d'accord. مثلا والديك غير انت اللي عند والديك، تقول je suis un enfant unique، انا طفل واحد، je suis un enfant unique. هذا je suis un enfant unique pour les femmes pour le masculin et le féminin، يعني الذكور والاناث كنقولوا je suis un enfant unique. مثلا بغيتي تسول اولا تسول شي واحد اولا شي وحده واش مزوج اولا مزوجه، دونك تقول êtes-vous marié. كاين لا ديفيرونس في au niveau de l'écriture، مثلا الا كنتي كتهضر مع امراه وانت كنتي كتكتب هاد دو فيمينا. داكو هاد لي اكسبرسيون pour parler de la famille. داكو بغينا حنا نهضروا على لي زانتيغي ديالنا. دونك لي زانتيغي سي الخصوصيات. اول سؤال quels sont vos loisirs préférés، شنو هما لي لوازير ديالك بريفيري، الهوايات. quels sont vos loisirs préférés. Pour répondre نقول je préfère. plus شنو انت كتبغي. دونك هاد لي اكسبرسيون هاد الكيسيون ريبونس pour parler de ses intérêts, d'accord. اللي بغينا نهضروا حنايا على لو طرافاي ديالنا، بغينا نهضروا على لو طرافاي pour questionner quelqu'un. يعني بغيتي تسول شي واحد تقول له tu fais quoi dans la vie. شنو كدير في حياتك او في الحياه. دونك pour répondre نقولوا je suis plus le travail ديالك، مثلا je suis une étudiante, je suis une médecine, je suis etc. Il y a beaucoup de travaux. Donc pour parler de son travail, pour parler de son travail. حنا اللي بغينا نكونوا نبقاو على اتصال مع داك الواحد اللي كنهضروا معاه. كاينين دو كيسيون. اول كيسيون peux-tu على لو نيميرو هادي peux-tu me donner ton numéro. واش يمكن لك تعطيني لو نيميرو ديالك. وكاين
لي زادريس بحال تعطيه اولا تعطيها لادريس ديالك. voulez-vous que nous échangions nos adresses. واش يمكننا نتبادلوا لي زادريس ديالنا، يعني تعطيني ونعطيك لادريس هذه pour rester en contact. داكور. سالينا حد لهنا، سالينا الفقره ديال نتعرفوا على لي مو امبورطون بور فو بريزونتي. وجدت واحد البريزونطاسيون، يعني كومون فو بريزونتي قدام لي زوتر. مثلا كانت عندكم انت عاد جيتي جديد ولا شي حاجه وانت بغيتي تقدم راسك، دونك انا وجدت هذا الباراغراف. دونك bonsoir, ضروري من la salutation. Je m'appelle plus le nom et le prénom. J'ai plus l'âge دايما كيكون مرفق معاه en سنة. Je suis plus le travail. Je suis une étudiante, je suis une médecine, je suis un professeur, etc. Je suis née اللي كان المتحدث راجل بلا او féminin، اللي كانت المتحدثة امرأة مع الاو دو féminin plus la date de naissance، لا دات اللي تزاديتي فيها بلس لو ليو حتى هو اللي تزاديتي فيه. دونك بغيتي تهضر على لو نومبر دي فرير اي دي سور، كتقول جي بلس لو نومبر دي فرير اي دي سور. اكزامبل جي دو سور اي ان سول فرير اتسيتيرا. كاينين بزاف ديال على حسب افراد ديال العائله. جو سوي بلس الحاله ديالك، دونك جو سوي célibataire, je suis mariée, etc. Je préfère هذه انا غير زدتها من عندي باسكو الحاجه اللي لي لوازير ديالنا مختلفين على بعضياتنا. انا نشرح انا هاد الفقره كتبت جو بريفير افضل الاكسبلوراسيون، حب الاستطلاع، اي اوسي جو بريفير ليغ دي رومون، ايضا كنفضل انني نقرا الروايات، اي سورتو دي فيكتور ايغو est un écrivain français littéraire et j'adore ses citations كيعجبوني المقولات ديالو. دونك التمرين اللي غادي نعطيه لكم صوبوه وغادي تصيفطوه لي في لي كومونتير، هما انكم تكتبوا واحد لو بتي ديالوج entre deux personnes، يعني البيرسون الاسماء ديالهم يعني يكون عندكم، وغادي تستخدموا لي لي زيكسبرسيون كون ا فيو. يعني هاد لي زيكسبرسيون اللي شناهم غادي تستخدموهم لي في هاد الحوار. وان شاء الله تكون عجبتكم هاد الحصه، واللي عجبتكم ضغطوا على لايك، ولا كنتو مازال ما اشتركتوا في القناه تشاركوا فيها. اي بونسوار.